أنا مشتاق بس مو مثل أي مشتاق. أنا مشتاق بس مو مثل أي مشتاق. أنا مشتاق لأهل الديرة الصحبان. أنا مشتاق أبو ترابك يا شرقاق، وأنا بعيد عنك ما تسوى أيامي. وصدق الغربة قزاز التعب رجلين، ما أمشي بالغربة ما تودها أقدامي. وأنا بعيد عنك تلتم بي آهات، تخنقني خنق على شقفة إخواني. يا ديرتي إذا أقول لك أنت مثل الأم قليل قليل، من وعيتي وأنت دم الداخلي. يا شرقات ما أوصفك ايش ما أقول، أنت النبض ويحكي بيك إحساسي، وكل دقيقة عشتها وأنا بيك، وكل دقيقة وكل لحظة وكل ثانية عشتها وأنا بيك. طبع مطبوعة أنت ببالي، وأنا من نقعد بوحدي بوحدي تاخذني الهموم، توديني عليك وترجعني المكان. يا شرقاق أنت النفس للمشتاق، ما ابتعد عنك تخنقني انفاسي، ومن يجيني الليل وانا لك مشتاق، احس الدنيا ظلمة وتهيج آلامي، بي عبرة بداخلك بك اليتيم. بي حسرة بداخلك بك اليتيم. عفتج غصب والد السبب زماني، ما نحس براحة إلا وإحنا بيك، ما نحس براحة ما نرتاح إلا وإحنا بيك. يا شرقاق أنت أم الحضن الدافئ، شلون نقدر نعيش وإحنا مو بيك؟ شلون نقدر نعيش وإحنا مو بيك؟ شلون يعني شلون وانت ايامي؟ حي العسكري وبعاجل التل، الخصم جبال القصبة من سوالفي، لازم ارجع البيت له بسوقك افوت، لازم اعود البيت له بسوقك افوت، ولازم يجي هذا اليوم واعود لك يا شرقاقي، ولازم يجي اليوم وشم ترابك يا شرقاقي.